مرحبا فيكم من جديد، وكل عام وانتم بخير بمناسبة عيد المولد النبوي. موضوع اليوم راح يكون عن دورة الاستغلال النرجسي، وراح احكي عن المراحل اللي بمر فيها الضحية ضمن هاي الدورة. بس قبل ما ابلش بدي اطلب منكم طلب، انكم تعملوا لي سبسكرايب للقناة، واذا عجبكم الفيديو تعملوا لي كمان لايك، لانه هيك بصراحة انتم بتدعموني عشان اضلني اقدم محتوى جديد. طبعا انا نزلت بوست بشرح فيه عن دورة الاستغلال النرجسي على صفحتي على الانستغرام، وبهذا الفيديو راح اشرح الدورة هاي بشكل تفصيلي اكثر. المهم، في بداية اي علاقة بين شاب وبنت راح يمروا بعدة مراحل. وبالنسبة للنرجسي المرحلة الأولى بتتسمى عنده هي لاف بومبينج، اللي هي قصف الحب. بهاي المرحلة بكون فايت الشخص النرجسي كأنه هو ملاك والمنقذ للضحية تبعته، اللي هو بسمع لها وبسمع مشاكلها واللي هو كثير مهتم فيها، وبقعد يبعث لها مسجات 24 ساعة، اللي هو دايما خاطر على باله يعني، ومكالمات آخر الليل. وغير هيك بقعد بهاي الفترة يسأل فيها أسئلة كثير شخصية. شو في عندها مشاكل، شو الأشياء اللي بتضايقها، شو الأشياء اللي بتحبها، شو الأشياء اللي بتكرهها. بكون هاي الفترة عايش جو المثالية والشخص المثالي عشان إيش؟ يجذب الضحية بشكل أكبر ويبهرها بشكل أكثر، من ناحية شكل ومن ناحية تفكير ومن ناحية اهتمام. فدائما بتلاقيه معتني بحاله، بشكله وبجسمه وبمظهره بشكل عام. حتى طريقة تفكيره بيحاول يخليها نفس طريقة تفكير الضحية عشان إيش؟ عشان يبهرها أكثر ويحسسها إنه لقائهم هذا جاي من السماء. وبضل يسأل الضحية تبعته أسئلة كثير شخصية عشان ضل بس يجمع بيانات عنها، ويعرف كمان شو هي نقاط ضعفها عشان يصير يضرب عليها في المرحلة اللي بعديها، ويعرف أي أسلوب بنفع مع هاي الضحية من أساليب التلاعب والإخضاع اللي هو محترف فيها. وبحاول بهاي الفترة كمان يكون 24 ساعة مع هاي الضحية، من ناحية زي ما حكينا تليفونات أو مسجات أو طلعات كثيرة، أو بحاول يبعدها عن أهلها وقرايبها وأصحابها كمان، عشان ما يضل حدا بحياة هاي الضحية غير هو، ويكون هو محور الحياة تبعتها. انه الضحية هاي ما تلاقي الملجأ غير هو، وتتعود كمان عليه. فهو ببداية العلاقة اصلا بتلاقيه بيحاول يبعدك او يبعدك عن اهلك وعن ناسك وعن اصحابك. طبعا بتضل هاي المرحلة موجودة اللي هي لاف بومبينج، قصف الحب، لحد ما يبين في غلط معين في الشريك تبعه او الضحية تبعته، ويبين اول غلط بصير منها، ساعتها بيسحب كل الاهتمام مرة واحدة، ببطل يحكي معها، ببطل يرد عليها للضحية تبعته، ويعملها بلوكات. فساعتها هي بتصير تفكر اوف شو اللي صار، ليش هيك صار، يعني انا شو عملت. بصير افكار رايحه جاي رايحه جاي، شو اللي قاعد بصير، ما احنا كنا امبارح ما احلانا يعني. هون انت بتعرف انك صرت في المرحله الثانيه من دوره الاستغلال النرجسي، واللي راح احكي عنها هسه. بس قبل ما ابلش في المرحله الثانيه راح احكي لكم قصه بسيطه بعرفها عن شاب. هذا الشاب طبعا الله يشفيه كان معاه مرض معين، كان ياخذ له ادويه، مرض شوي يعني خبيث، كان ياخذ له ادويه وكيماوي. فبهاي المرحلة الشاب تعرفوا مرحلة يعني ضعف ومرض، وأي حدا بالعالم بيحتاج حدا يكون واقف معاه. ففي بنت هي نرجسية استغلت هذا الاشي وفاتت هي على حياته، وبينت له انه هي الكثير مهتمة واللي دايرة بالها عليه، و24 ساعة حكي ومكالمات ومسجات، وانه انا معك وما تخاف يعني من هالسواليف هاي. طبعا هذا الشاب تعافى من المرض تبعه، وبعد ما تعافى هذا الشاب بلشت مرحلة التلاعب والاستغلال من مين؟ الشخصية النرجسية، هاي الشخصية القذرة يعني بعيد عنكم. فدخل هو بالدوامة تبعت الاستغلال النرجسي تبعتها، فصارت تتلاعب مشاعره وصارت تخون، حتى أتوقع صارت طالعة مع 4 5 شباب من بعده. وغير هيك بتضلها ترجع له. ليش؟ عشان تضمن وجوده وتحطه ضمن الاحتياط، يعني يوم ما بدها ترجع تاخذ انتصار سريع منه وترد ترجع مثلا لضحية جديدة. ليش؟ لأنه هي حفظته، عرفت شو مشاكله، شو نقاط القوة، نقاط الضعف، شو بحب، شو بكره. فهي لما ترجع له بس بترجع بس عشان تاخذ النارسيسستيك سبلاي، اللي هو التموين النرجسي. بتاخذ انتصار سريع وبترجع كمان للضحية اللي زتته وعملت له كمان إلقاء وتخلي. طبعا أنا ضربت هذا المثال عشان أبين لكم وأوضح لكم قديش الشخص النرجسي ما عنده تعاطف مع الآخرين بالمرة، ولا بحس ولا عنده قلب ولا عنده ضمير كمان. بس عشان ببين لكم هاي النقطة وأوضح لكم إياها. المهم خلينا نفوت في المرحلة الثانية واللي هي سحب الاهتمام. بهاي المرحلة يوم ما يصير في غلط من ناحية الضحية النرجسية، إنه غلطت مثلا، أي كلنا بنغلط طبعا، شو بسوي النرجسي؟ بيسحب الاهتمام مرة واحدة من الضحية تبعته. مش كان يصير يبعت مسجات 24 ساعة ومكالمات 24 ساعة وفوتات وطلعات كل يومين ثلاث، هلا ببطل يسوي من هدول اي اشي. ببطل لا يبعت مسجات، لا يرد على المكالمات، لانه الضحيه تبعته راح تصير ترن كثير، وين رحت، شو سويت، شو عملت، غلطنا ومنك سماح يعني، ليش تبلك، ليش تروح، ليش تختفي، طب خلينا نتفاهم.
لا، هو ببلك وما برد على المكالمات، وبحاول كمان يذل الضحية تبعته عشان تيجي تعتذر له، وعشان الله سامحني وانت وجودك مهم كثير بحياتي. فشو بصير هون بالضحية بهاي الحالة؟ يوم ما يلاقي ولا أي رد ولا اهتمام زي أول، واللي تعود هو يكون هذا الشخص 24 ساعة معه، بصير زي ما حكينا أفكار رايحة جاي بدماغه، يصير يتذكر كل إشي صار بينهم، من طلعات، من فتات، من اغاني كمان كانوا يسمعوها مع بعض، حتى على مستوى اكل، اذا اجى ياكل بتذكر الاكل اللي كان ياكله مع مين؟ الشخص النرجسي. فبهاي الحاله الضحيه ما بتعرف شو بدها تسوي، فبتصير تتصرف تصرفات مش طبيعيه يعني. بتصير تحاول تروح له على الشغل، تروح له على الجامعة، تروح له أبصر وين يعني، وين بلتقوا كانوا، بس عشان الله سامحني وأنت يعني ما بقدر من دونك. طبعا بهاي الحالة الشخص النرجسي بكون كثير مبسوط إنه قاعد بدرب الضحية تبعته إنها تعمل شو ما بده، وإذا كانت الضحية تبعته بدها إياه بحياتها لازم تسوي اللي بده إياه هو عشان تكسبه وتخلي هالشخصية بعيد عنكم يعني، والله لا يقربها من حدا كمان تكون موجودة في حياته. لأنه هاي الشخصية بصراحة إذا فاتت على حياة واحد ممكن تدمره فعليا. وغير هيك إذا صار اللي بده إياه هو الشخص النرجسي، خلص راح يرضى على الضحية تبعته وراح يعيشوا بأمان وسلام. وطبعا هذا الحكي ما في منه يعني، لأنه هو عايش بس على المشاكل. بعد مرحلة سحب الاهتمام تيجي المرحلة الثالثة اللي هي الإلقاء والتخلي. تيجي هاي المرحلة الثالثة بعد ما يزهق الشخص النرجسي من الضحية تبعته، ويزهق من النارسيسستيك سبلاي تبعها. يعني مثلا الضحيه تبعته قاعد بتجيب له ورده، شو بده في الورده مثلا؟ فزهق الورد، ما بده ورد، بده شيء ثاني، مثلا بده يدور له مثلا على ضحيه جديده تعطيه مثلا ساعات، خواتم، موبايلات، تستغلهم ماديا، ممكن جنسيا زي ما حكينا بحلقه النرجسي مع الجنس. فبروح شو عامل هذا الشخص النرجسي؟ بروح حاط الضحيه تبعته على الرف وبحطها على جنب، قليل اهتمامه فيها كثير، بصير يرد عليها من رؤوس مناخيره وما يحكي معها بالتفاصيل زي زمان. وليش؟ لانه بتلاقيه مشغول مع ضحيه ثانيه جديده مثلا او قديمه، بياخذ منها نارسيسستيك سبلاي وحاطها هاي على الرف عبين ما هو هيك يعني يزهق او يرجع يسوي لها هوفرنج اللي هي بالمرحله الرابعه. وطبعا بهاي الحاله بتكون الضحيه طبعا متدمره عاطفيا ونفسيا، وبتمر بازمه اكتئاب حل ما إلها بسبب التعامل السيء اللي تعاملوا معها هذا الشخص النرجسي، بسبب الخيانات المتكرره اللي قاعده بتصير والكذب اللي قاعد بصير كمان. وبتبطل عارفه الضحيه شو بدها تسوي، افكار رايحه وجايه، بخف نومها، بخف شغلها، بكون الشخص النرجسي بس هو اللي شاغل تفكيرها كل يوم، كل ساعة، كل دقيقة. طبعا أنا عارف الموضوع صعب على اللي بيسمعوه حاليا، وخاصة إذا مروا بعلاقة مع شخص سيء، وبصراحة بكون نذل زي هيك، بس يعني أنت بدك تتقبل هاي الشغلة عشان تعرف شو الحل تبعها. عشان أنت إذا مريت بهيك علاقة وحاس حالك كثير متدمر عاطفيا نفسيا، فبصراحة لا، لازم تراجع دكتور نفسي يساعدك، لأنه عارف هاي الحالات لازم تدخل فيها دكتور نفسي إذا أنت ما قدرت تتعافى من العلاقة السامة والسيئة هاي. خلينا نرجع للدورة نفسها. بعد المرحلة الثالثة اللي هي الإلقاء والتخلي بتيجي مرحلة الهوفرنج. هاي الهوفرنج اللي هي الشفط، ترجع الضحية من أول وجديد على العلاقة. طبعا هاي المرحلة حسب الشخص النرجسي متى راح يرجع يسويها، ممكن بعد 3-4 أيام، ممكن بعد أسبوع، شهر، سنة، سنتين، ما بتعرف متى. طبعا كيف الرجعة بتكون؟ في كثير أساليب برجع فيها النرجسي. ممكن يرجع يحكي تليفون وزي كأنه ولا إشي صار، أو ممكن يرجع يبعث مسج والله أنا بدي هذا الدواء ضروري لأنه أنا عندي مرض بالكبد وممكن أموت خلال يومين إذا ما توفر هذا الدواء. أو ممكن يرن على الضحية تبعته القديمة ويحكي لها أنت كيف تتركني زي هيك وما بتحاول ترجعني؟ معقول لهالدرجة أنا طلعت رخيص بالنسبة لإلك أو رخيصة بالنسبة لإلك وما بعني لك إشي؟ وبصير يعمل حاله قاعد براجع وبستفرغ وابصر ايش وبعيط عاد له لا ولا حاس فيها، بس بده يرجع يلعب من اول وجديد، يرجع ياخذ النارسيسستيك سبلاي ويدمر الضحيه تبعته اكثر واكثر، لانه بكون رام الضحيه اللي اخذها بعديها ورجع ياخذ بس انتصار سريع زي هيك يسلك معهم، لانه صار بينهم مشكله هذولات، بينها الشخص النرجسي هذا وبين الضحيه الجديده اللي تعرف عليها. فبرجع لوين؟ للشخص اللي هو حافظه اصلا عشان ياخذ انتصار سريع ويرجع ايش؟ يشيل امل الجديد. ويوم ما يرجع للضحيه تبعته القديمه بيعرف متى يرجع لها، يعني بيرجع لها باول ايام التعافي. يوم ما تحس حالها قاعده بتتعافى بروح راجع لها عشان ما تفقد الامل منه، يعني بتعود على انه هو مش موجود، لا برجع وبحب ارجعها كمان للعلاقه وبرجع من اول وجديد، وكمان برجع بكبها. والكبه تبعت الضحيه هاي بتكون اسوأ من الكب اللي قبليها. انا بحكي كب لانه هيك بالنسبه للشخص النرجسي، هو بكب الناس، بكب الاشخاص اللي بيعرفهم اصلا،
بتعرف عليهم، فبروح قاعد بس معها يوم يومين ثلاث، وبروح بعدين بسوي مشكله وبكبها. فبكون تاثير هاي المرحله بالنسبه للضحيه اسوأ بكثير من اللي راحت. تقعد تحكي مع حالها الضحيه ليش انا، شو عملت، وليش اصلا انا غبيه، ليش رجعني لها العلاقه من اول وجديد وانا عارف انها كلها غلط. بس هو عرس الشخص النرجسي عارف نقاط الضعف والقوه عندها، وبيعرف كمان كيف يرجع. طبعا انا شرحتها هسه لدوره استغلال النرجسي بشكل عام، شرحت بعض التفاصيل ممكن تفيدكم، وحكيت لكم كمان أمثلة من الواقع اللي قاعد بشوفه واللي بسمعه يوم يجي حد يحكي لي هيك قصتي، وقاعد بوضح لكم إياه. طبعا برجع بعيد، إذا أنت حاس حالك بعلاقة سيئة ومع شخص نرجسي، احضر فيديوهاتي كلها أول إشي من أولها لعند هذا الفيديو. وإذا حسيت حالك لسه بدك أفكار ثانية، اكتب عن النرجسية، بتلاقي أكثر من حدا بيشرح عن الموضوع، وكلهم ما شاء الله عنهم راح تستفيد منهم كلهم، أنا بحكي لك يعني. وإذا أنت أو أنت حاب أحكي بموضوع معين بالنرجسية، اكتبوا لي إياه بالتعليقات، وإن شاء الله بحضره وبقرأ عنه أكثر وبحكيه بفيديو لحال. وهيك بكون أنا وصلت لنهاية الفيديو. بتمنى إنه المعلومات اللي حكيتها تفيدكم، وأي شيء بدكم إياه اكتبوا لي إياه بالتعليقات. وكنت معاكم خليل يوسف، وسلام.